الزول في اللون مرحبا يسون على ثمازغا موند تي في اساكي ثين فقيتنا عن الحرمه ذماسا نوارا تنازور تيك تواسنين اطاس اياكي ذي جلس اقبيلي ذي جلس الديري يهين كذ حاسبه رمضاني اتنستقسي ادنوي اطاس امسلاي غاف الخدمينس غاف شنينس غاف ثوذرتينس وقبل نشتاقير كلية كوني نسبيكي ذاكني 30 سبتمبر قدي تدون اتشنو ذي الكوليج ميزونوف ذي لاصال جاك موريس تزقى جاك موريس تنسى 25 افنيو دي سيل ويلي كفانا ذي روح سو مترو زمرا ما مترو كوت دي ناج نا وين لونيفرسيتي دو مونريال ويدي وين مسا نوارا ذمورا محملي يقلتيلين سقرو نتفاسكا ثاذل سانت نتفريق وقفا نار لو فيستيفال كولتورال نور افريكان هاد نسميتي داغني نوارا تشنا 2012 ذي التياترو ترومون ذي مونريال ويمرنين رياس زال يشريف خدام ايه وقبل كون نشتاقير كلي دينيغ انسو في مساء نوارا الزول في اللون الزول نوارا العسلامه مع مونريال العسلامه مع ثمازغامون تي في كون يسلم ربي ان شاء الله نتسملي ديما ديال الخير و تجمل تاقي السوق من فرحه غيس ولا نكيني ولا تكميلات في كذا زال مقران في كذا الشان اثيد اللي سقفيلي ذاني ذي حاسبه مراني رمضاني عمراني حاسبه رمضاني هي ولا نتثت تسكي ذي ثملي ذي ثقين الزوله حاسبه الزوله جميله الزوله مثلا ورا زول في لونك يمسفلي لنا غنصوفي سونا ثمازغامون تي في تنمير حاسبه هي وقبلير كل مثلا ورا ذاك ميتسكسير امشي ستيلين نورا الكاميرا كثورة ثورة كيستيلي من كيستيلي كثورة ثورة كيستيلي نورا في 2017 2016 شلا دينيغ شي طوح معنا الحمد لله فرحة سويني ديف كاسيدي ربي قمي كاكي صروحة غالني و شويط نغنغ لا معنى اين لا ديف كربي مرحبا يس ضاطان فوالا يلي وانا مكيز ديتاس وطناكي لا معنى ذا شو كنت تخدم غير كلي تروحوا دار الطبيب توزلوا غير كل وي ماشي دا نجي بضا كل مكان خدمه مام لي زوبيراسيون خدمه ذواغ الحيغ مي مازال صدمعني بوتيت يوغا ان اسبوار مي جو كخوا با كي يوغا ديسبوار هذا عيشه غا من كينا ميدي لنا كامل كيني ثوره نسرم مديوغا لي زري نوارا ان شاء الله يسلم غاسك اني زري بول دوين بولاغ يفي سنتير كلي هكني وسنقرا قرا سنخ خاصو كنت تولي غير سوالني وتولي غوك الحدادي وسولي ثاني مير ثم قرانت توليد تساعد إزرين كنا نضن مثلا ورا الحمد لله عاود كانت ينض يعني كنا نقار ان شاء الله ولا تكونوا هاتيليم ولا تروحوا غير غروان هي انصوفي السم الفرحين دين يمدو سيد رغون غا موريال ماشي تيكلت مزواروث يدو سيد تيكلتي الثلاثه في كلتاكي امك يتضرى امك سعدات تسواعتني كثر مزواروث وكسميدو سيد موريال إمير مازال شي طحت مزي مازال الصحة دا شو سكواز دي 94 نو 92 سوسير داك الونا سمعتو نعم يرحم ربي حكوا يا شويه طاح ثينا تيرزا ثم زوارو ثردك إمير أشرا مدينيغ أكا الله يبارك مش مثورة ولاش لغا شمثورة ولاش مثلا ذاكينا طاس mais quand même c'était bien c'était ma première sortie à Montréal ينوذوين يتقدرا نسعد يعني ثوني تسلع عليه وذي ديمو قرن فرحني السي امشي سمي دينا ولا سمعتو بان روح مونريال دا شو صنيا ثم ناط تحسو دق الصار نعم ابديني ما طبوا سيدي فيرا تيرحم ربي يرحم ربي درقاز دواوال يسعاوال ذا حداد بواوال وساعات يرقزاد وين الصنبا خيري وين كيني الصنطوق بليو الى عمير يديني يعني اول الكذب ناغيس كدبه في بعض يزمر هذا قصار بالك اصلا قصر يتقصر يتصاصا يسعد بلاقه من الدنيا كلي يشنو يزع في فرح تسقي دونيثه
هي مثلا نوارا في 2012 تغالط درداكي غير مونريال وكنا تارضازال نعطف كذازال إماس شريف خدام أمكي تدرض ثاقونيتني ثمغراني تمغرا سوازاليس ديال تياترو طالمون داكي دي مونريال. ثلاثة تمغرا يشبحن يرنو مراكي طلبن الحاجة أكنني سي شريف ناغي معطوب ناغي ويدي يموتن أثني رحمة ربي طاسي غيجان أثني رحمة ربي سنصوض رحمة والزمير ضرا ديني ضلا يرنو مراد محلمي تسوي غيد القدر تيزت مراد روحها وماكن دكو خامي مثل ليض وريبة خلارة يحمل المقادرة اللعبة ذا طاس ويدي دي تسدوني ذنا فرحن نكوني نفرح يعني نتاس دان والي الحباب تسيدت اغوالي تسيدت كما مثلا ورا مرض صدقي كاع شنو دي ثمورت الفراني شنو دي ثمورت القبيل مرض ترزو ذكرت مورا الفراني كموريال تزرد داك ودا دي تسنكنا كموالين تسوي ذا سند شوات بوين الجان خاطر ما انا ريحه تمور يكميني أمكي دي حلفاني مارس شنو ذاكني يوجد يناجن ويدي جان تمورت نسان ويدي بعدنا في زوران نسان مشيت تحلفوض مارا درس ذاكني شنو غرسن يا كاين السلامة يباس إن شاء الله تمورتنا تبدت في ضرنيس إن شاء الله دويقي دي خلافة دي تساقر دي كرنكا دي مزيان ناقي دي تلالان تورا أضغرن هذه السنين داشوي ذي القيمة تمورث ضرانيث والقيمة تمورث نسن هذا سنة خدمة تمورث نسن تسبدنا كنيلاق محسوب كما سير ميم داكن وقادي تيدرنوك دي ثمورا مدن هاد يسواس ديالان جمعنوك كارت مورث نسني وكانت ثورة كنيسينا ونزيخ إلا قد تبعنا غرم وناقني مزورانا ولاد نثني وناقن تورا ان شاء الله سيدي ربي يعني وين شو يبواس اي تغالين ذو اناسي في سيدي غال الله سليسه از يبواس ذوغالنا لما تسامور تنسن يا ربي تغريب تنسن ان شاء الله روخا نسن اظفر حنا كذي مولا نسن معنا القرايه ذوينك يلاقا تيداوين سيال ثمورت وغر روحني لقى داوين الحاجه العاليه إيه كان كملا مسلاي قيمه ديالنا كنت مسا نواره مسا جميله قيمه ديالنا غادي نساعد شوط ودلل ترد نغال نكمل مسلاي. Que vous soyez nouvel arrivant ou que vous voulez réussir votre carrière ou encore partir votre propre entreprise, contactez Collège La Passerelle. La formation est offerte gratuitement avec des prêts et bourses allant jusqu'à 10 000 $. Appelez-nous au 514-379-4200 ou venez nous visiter au 7042 boulevard P9 à Montréal. On vous attend! ريستورون تي جي في اسطنبول سبيسياليتي ترك إديزغان دير 4745 جون طالون است 438 387 399 ولاش. Et surtout bon appétit. وين يبغى نادي السيكل ديال ثمورث ذي الدنيث فواياج كلاسيون تايكوانيث إكزمرن أو نداف إمدقان سسوما يفازن فواياج كلاسيون 9 أزال 20 نمهالن ذوي ذا راكون دي سنوفكن السوذم إكشبحن إوا كنا تحرزم يمدقان نوان سيول تدغر 514 448 07 88 Voyage Classé تيني ديزغان ذي 150 بولفار كوت فيرتو ذي سان لوران وتسرماوان أسيكال يلهان. ما تبغى ما تضمن متاك وبانيت تمزدوغ تكاروس سيولت اي محمد جبوبن لا كابيتال اسيغونس 438 765 25 12. ويبغانا ذياغ غادي يزنز خام ذي مونريال غادي ثموين النظام هذه السيول ليكيب الملك مزيديا اراون ديافن اخامي جارزن امضيق يفزن ويرنا في الحساب تخريط نون. نرجاكم تسيولم على 5 يون 4 6 5 9 3 سين 3 3. إيه تنمير تنون متقميدنا نكاكو جميلة كذا تنفقيتنا مسا ورا كان كملا مسلاي ذس مسا ورا ما كادو سيد تيكلتاكي وكنا تشنوض في وضع جديد في بالي زينم
وسيغ كيني تسجديد وسيغ داك ناض فرحن وفرح غيس على صوفيا السم واقي جدنا يالتي كلتا دصدر ذاكي انوارا اماكن يفلال ديال دي طاجني بولاوين طاجنين يدلسنا غي زوراننا طاجن جرجر غاسك نيتيك ولا الحمونين جرجر ثوار تيك ولا تقوسي قصيحث لا معليك ما اسمه دوضر ما غير الشوان غادي نبدو دي طاجني حلاوه كما يعز ربي يحرزي كنت ان شاء الله يحرزيكنا جميله يانو هضر غير كي تغزيل العمر فا نورا يسقسنا كاين كورا توالي كم شنو طاس كذ ماس سالم كروش ارجاس وزاليس سلامتي لي تقوليتي ديالي النهارده ثما زغامون تي في ولاد نتا دي مسلاي ان شاء الله ارجاز سوازاليس ذا نازور ولاد نتا فغادي نض من مين يتصنض كوسمي تقدش يدس سمحي تتوالد الخدمه يدس سيكل تام زوارو سيكيسنا سالم كروش الا الوقت ني قريبه فرون ريتريت 2005 2006 خدمني ان اوماج لوديتوريوم في راديو الجزائر فوالا خدمني ان اوماج نتا الا دي لوركست يعجبني واني خدام يمري ثلا لا كورال تيزيوزو يبغى الساعه قالا مجاهدي لا يهلك ني راس فوالا جو خدمه غيدس خاطر الخدمه اللي عليك خدم ذقسني وفيخ يعني دركاز بوال دركاز يتقادرن خاص قيمه دكو خامس ولا كان سي تليفون سيني غير هكا ميم لي ريبيتيسيون في كل بار تليفوني نخدم كلش نسيت يخدمن كي نروح كان دالي سور سين كم ثوره جي جامي ريبيتي نسيت خدمن كلش هكا كلش هذا فغي هكا كلش سكيفي يسعيو يرا هي تسكرض تسكلا تسكرض يرنو يسد داغني يسد يدم دي 2012 ني داغن نسيت يساني دي تورا مثلا نوارا نعم لازم غاد سوثر غديم ان كونيا امسفليدنا هكا غادي يسلن هكا لواناكي هذا واش شوت نشويق اين يرسنا في الخاطرين اين يرسنا في الخاطر اين ديو سنه كسولي ما كثورا يمسفليدنا غادي تمقولنا كي غدا واش شوت شويق شويق نعطيها واش لا انا كني ميه واش وق نعطيها واش يعني كان ولاش سالم كاروش ذاكي بعد وغيوني شويق دا مشتاق نشارو شطاح نشارو يا ثمثن زد غخام يما سوا كان قسام يقزران أمكي والصاف لحيوض لي نسل غمام إني ساسات خمام يرناو سيقنا يسقاف يضد وصف لي الظلام يضد وصف لي الظلام يما رزاقي تيرم ذي العمري فمزيو تخساف ثان مير ثنوارا شروخ سيتك ميرسي ثان مير ثنبانت انوارا باك مي تسقسي خاطر تيفوغاري نشويقن اماكن ثورا ما تتصيثني خدمان ما تتصيثني زمرن فغادي اشويق امشي تحفظ كمين امشي تحفظ امشي كمي تامي نسيم ديوسا زريد سيلا وين نزيخ ما تودرد مثل لا يمينة الجيدة ثم قران سلق قدر قران على ددر غير سمون نسنت خاطر لو كان ماشي نسنتي قلنا زيك يديك شمني قرزنا سالو نشنا تقبايليت الا كنتو نتي لا رساقيني لا يمينة لا زينة لا الجيدة جميلة ثم قران وريدة تخي تخي بيل فوا شريفة ذا ذرار دواطاس تشناين النظام يخدمني شويقا
زمر غادي نغمة تلي زيك راديو تقبايلي تتصلضي وشويق وتلا دعمتيك نوفال خالات زيك تيدت نوفال خالات سلا لا حجيله لا فاطمه سناد فاطمه قلان دواطاس قلان دينا دعمتيك تاونت دي شويقا سي دي شيدوفر نكوني نرفديثن لا معنى ثورة وين لانت المزيان يخدمني شويق نتورا ودانتيك حيان داطاس وميسليغ خدمتي بوغارين دي سور كاسيت كميني نكسيني د القضاء صغر وريدة جميلة شريفة اسماء الصلضي والشويق كميني بكيس تحصو ضيماني بكيس تاكل ضيماني نكمل غير شويق طاس يزيك قسمي مزيخ ذا شو يخدم الزداخل ذا شو اشويق الزريض تحصد باللي زري غير اماكن يمكن خاصو السين غير تهضر زيك تقبايليت خاطر مشيت مورتي الاولى مشيت مورتي تصوربا معنا يما مارس لا غاكني تهوز راويس رسل يض سنا زريض قارغه سقلي تقوم كان قمه سوفو انت دايني ايني لا نقولها وننسى ديم طيبول وميم تقبايليت تصحف مو تصحفي الدار صغور يما مو تصحف الدار ندير نظام تيدت دايني جرزن عطاس نوارا اشكو ثورا يشوقنا كين غير سفريكين زيك بدنا تروحون غادنا ومسلاي هكا ديال العضله فاش تاكيا ثورا نبغى لي مر وكذا غادي يسلن يجدينا قاعد يتنلفون كان مديازنا قاعد يتنلفون ديت نكارن لي مر تجبدنو هنا داو من هكا سكشناين سكنا زولنا كم خمينيا تيجدي ولا كنشنا قبايليه لمر نوفا غادي رفدنو هنا غاين اين الدهكامه كاين كنت قدشم وري صروح ويارا مازال هذا يكمل ان شاء الله تروح دايرين السلامه الكليه غادي نسعدس ديال الويضه جميله هي مثلا ورا تصبرت كان كشوطح لقيتي كلين التلفزيون هي نعدي غير شويط وفرح ما تبغى ما تعمم طرحان ارزوت غير مطلا سوبر بري ديزكان ل 41 32 روي فورست دي مونريال نور 54 313 61 84 يكونوا يبغى تا مخان تحصوا ما شحال يلزم مدار المغول بانكا نغ تصوت فم ليبوتيك نون سيولث يفزيان اوشيش كونسيير اون ايبوتيك بنك رويال دو كندا وتعطي الثرى سيولث غير وطون تليفون 438 933 72 68 غرفة زيا أوشيش أتسعوم سيرفيسي جرزن ذو لطوي فزن ثوفا خام يكون عجبن ذي الوقت تنسبكتين سيولث إماس حميد دوزيديا انسبكتور ان باتيمون ار 5 يون 4 9 ولاش سين 5 يون 7 فيفرو كندا تشك بوانيت إكتكلفن ذي قوهيل ليميغراسيون أرثمورثن كندا وين يبغى نتمعونا ذي حريش الخدمة أكد القراية باريناج أكد الفيزا هادي سيول إنورا بوحالي ار 514 816 38 35 نا استيفان إبار ار 514 214 2102 تنميرتي مازال يكون كيدنا كون إذا مازال هاكا تنازورتنا نوارا كيقبلون تسادر ثما زغامون تيفي وتا كيدير كلين كيكتيوين يفيت نسقساي سير فيك انا جميله ازدينا سقسي قبل استو روح مثلا ورا بغي غتزرع سكوسمي بسلا سكوسمي نزير سلغام ماشي كان سلغام كانا ستزلاتينيم تا كان ستزلاتينيم بغي غتزرع تشنوض ينازورني مقرانون ماشي من نادي سماون سني هنا الكليه بغا نزرع ما الا ثلاثه ليف ديال يمدنن يمد كان تزليت وكان تيدشنوض ثوغيض ما الا ثلاثه كتديم درايك كي ايوا شو فاش تختار هذا ماشي تختار تزلاتين راه تشنوض كاينين تنزوالوث واختار غاره وتختار دارا واختار غاره خاطر سميشني غسنزولو سيتي دي نوفا براشي مزيانين سيتي دي بتيت شونسونيت نسي الحنفي بوغ لي زونفون ومن بعد بون شريف خدام يساد يخدم تا واش تنزورو لي ميسيون فونتين يا راشي مزيانين نشنات ومن بعد روح يبويي جي ريبيت افيك لوي البيانو العود شي طوح كان يفكيتو شني تنزوروث
في سنة في ثلاثة في أربعة. انت تغشتم زوارو ثم سنوارا ما تشفيض أشي مرا يديني أظن كذا دار غالو الزراخ. ومن بعد نرنا شي طوح يلا كمال حمادي نخدم يدس نخدم لي زوبيرات سكيفي نخدم نوفا اون اوبيرات ساعه لو تياتر باسكو جو في لو تياتر نخدم تا واش شديت لماست تيكولا تيدك زمن تيدك سنه 9 داين ثلاثه عندك نوفا نزيك ترحم ربي نمهني اسمي العيوب ندونيت دينا عندك شحال تا واش تيدني جبد انت نخدم العيوب ندونيت يخدم هذا يخدم ان بيتي سكتش ومن بعد هذا يخدم لو سيجي دون شونسون الى دانتيك خدمه وكل حسن عباسي بعد خدمه لي ديو جي في لي ديو افيك كيلكو شونتور سي دي زامي سيتي دي كوليغ خدمه غيسن وني دينا تخدموا ديدي ماشي ذا الخدمه يخدمها غيدس كايني فرحه انت يفرح كايني فرحه على خاطر سيتي دي زامي يلا حسن عباسي دانت خدمه غيدس محسوب الشنوض مي تزلتي ناس اختيار الشنوض تي هذيك ما عجبت انت جالسنا في الخاطر ما فولي الشنوض لا اون شونسون نورمالمون رايقي من لي زارشيف لا انت نوفيس الروايه مارتي لي روايات خدمني شونسون دي زوبيريت اتسلي يوث تاع هذه اللي نتوغاش داخل باسكو لو سوجي نكني ناغ نوفل لو 1 نوفمبر ناغ لو 5 جويي نخدم دي شونسون الوقت ملي كان بعد نثني دي لا راديو ثنتي ديك السمات ثنتي 9 داين وما لو بروغرام دو لا غروند شونسون لا شونسون يعني كون دي فريمون سي لا شونسون سيتي لي شونسون دو شريف حسن عباسي لي شونسون يخدم مجاهد الف ديال غاسقسي وما سنورا ما الا سميت شنو تزلت وكمن عجيبه تندماضي مي تيدشنيض عثو سي سي سور هي غار نا على خاطر زريض ثمزي نزمر نخدم لنية اكيد فكنت غوشت كل كي دوقيعات تخدم تروح للاستوديو تخدم الاستوديو دي راديو ومن بعد مرس الصلاة تغلى الصلاة سي داس زايد باسكو ثم غار الا شي تروح تستحيض فوالا كنا نتورا كنا دوغا الغرد فيرو شنوارا مي وقيت تاريخ قال يلا سواسيس فوالا كل سكاسنس كل سكاس الوقتيس انا ورا شنو ضاف سير يعني تنضمن غامي لا سيري ولا شنو نحمل راني اغتيد كلاس رزدين فوالا نو مي يا دي شونسون فريمون سي العبد اللي ندم على ثنتي شنو اشو كيجي ايوا الى هذا كيجي شو تسمسل كاع تنضم وتسجل انت مليح اي دارنتيك ميم لي بارول تيكوال زايد شي طوح زين شتاقي غادا اون اريف ا سيغتان اج العبد هذه تحسن تيسل اما سا نورا نعم التصياقي تكشموض سبورت مقرانت نيدلس اقبيلي يدلس الجزائري اسمي يولي سيجني تناظر تمطوط مشيت تحصو مشيت تا كذاك سوا زلاقير كلين يمكن وثماثني متسماثين كميني ذا زامول نشنا قبيلي نتمطوط نتمطوط قبيلي ماشي محسوب تيدير ذا نشتاقيركم كي تبوب ذا نشتاقي خاطر تاعكم حرزي كنت زرير تاعكم لا معنى اسمي مزيغ متزمرة اكن يساعلين نكساعلي خثنا اكثر خاطر ما قدرني حسبني باللي ذي ليسند وتماسن دي ماسن نكيني حسبها اماكن فغندوك وذقولي وتعبطي وذراوي وكوكن مالان اما دي مغارن اما دي المزين اما تي المزين اما دي مشطوحين ما طوبلو الناس يسميها من لا ديفا د لا شونسون كابيل لا شدينا ذكون شتاقي حتى عرضاتي دار عرض قبيلي في وراكني شويه ولاد نكوتو في غاره تدو في غاره تيقليت نشنا قبيلي شادينا ضعف كي كميتوالي ويد وكود وكود خدمه حملني كن مالان ولادك حمل غثن
معطوبة رحمة ربي يحملي إذا عنتك أما موثماس تم قرآن تنغ زمير غير ديني غي ماس باسكو تايمات تسوى خلافارا ما كن ذو تماس نغ زري غير يحكو يد سري ويسريس يهدر يدي ما يسعى الحاجة دي تسوى غوري يعني صراحة أنا صراحة يعني أنا ما كنت حسيت زراتي كوال صنغلو الناس والصندي هي مثلا وراء الى قد نغال قالك ميد سنه دي مونريال اتشنوض 30 سبتمبر دي مونريال دي كوليج بريبوف ذا شحال دينا وكذا دياسان وكذا تاركون شحال يجي د السنه مزران ما سي مونريال ما سي كيبيك ما سي اوتاوا ما سي امريكان ايوا سني مرحبا يسون اكني يتراجم يكون تراجم ولاد مكيني نسلام امي نسلام وك ثمغرا اي قرزن نسلام تسواح في تمنيخ نسعدي اكني وثا مسا جميله هي غرمه اصاوضي وكلي تنمير في حسيبه تنمير في مثلا ورا تنمير في وكذا دي توفعن نوفا يجينا تذويل تجينا انت مزغا موند تي في وماذا قلا تسعة ميستقسين النظام ماذا قلا تسعة مثي مغلي وين النظام ثلا لا باج فيسبوك ادفكم اكتيكتي وين الوين غاف النوفا تاكينا تنمير تاثيكلت النظام